السلام عليكم ورحمة الله. اشوف معايا، شوف اودي هذيك الطريق، شوف شتي هذيك الطريق اللي دايزه من المغرب لاسبانيا، هذه هي اللي غادا تنوض صداع في الجزائر، حيت الجزائريين تما غادي يبغيو يستافدوا منها، غادي يديروا الثوره. علاش ما حنا نستافدوا من هذه الطريق هذه بلا ما نبقاو ال bateau؟ هذه وجده طنجه، الطراق هو صدق في اسبانيا وفرنسا والالمان والانجليز، ولا يمشي في ال train. ماشي بعيد تنوض مناوشات بين المغرب وما بين الجزائر بسبب هذه الطريق هذه، والجزائريه اللي غادي تبدا باش تدخل شي اطراف وغنفتحوا لكم وجده وتوليو الحدود وتوليو تدخلوا من هنا وتركبوا تمشيو في حالاتكم. يعني خصيصا ها باش يركب ترانزيت، ركب يمشي من تما يطلع لاسبانيا خصيصا. والصحراء المغربية صافي، هذيك راه صحراء مغربيه، تنساها صافي، يتنسى هذاك الموضوع صافي. الجزائر ما تبقاش المعلم تتكلم على الصحراء، صافي، الصحراء راه مغربية محضه. وهاد القناة غتدخل حسن من القناة ديال السويس اللي بنا هذاك de Lesseps، شتي دخل حسن منها. تا شي واحد تكلم على شحال ديال الفلوس لا بغيتي تدخل من هنا ولا تدخل من لي، شحال غادي تخلص، شحال غادي يدوز منها ديال المواطر وطوموبيلات وبنادم وال train والبضائع وكاميوات ومكالمة، شحال ديال الفلوس المعلم؟ الله غالب.